غير ب5 دراهم في مدينة العيون، وماشي ب1000 درهم ولا 500 درهم. غادي ندخلوا لوحدة من أحسن الساحات بنصف دولار فقط. لين خطوا مساء زين، فتبارك الله. هون حديقة الطيور في مدينة العيون. ملي دخلت لقيت الصوت ديال الماء. هاد الشلالات كاين فيهم واقيلا شي ثلاثة ولا أربعة، كل شلال والشكل تاعو والصوت ديال الماء، راكم عارفين تأثيره على الدماغ. ما تنساوش راه حنا في مدينة العيون، الناس تيقولوا عليها فيها غير الصحراء والرملة. كاين في هاد الساحة البط، يا سلام، وبانوا ليا مهليين في هاد الطيور. الناس كتجي هنا باش دوز معاهم وقت زوين وتكتشف أصناف ديال الطيور في شكال. واخا ما كاينش شي تنوع اللي كبير زعما في الطيور، ولكن الا عقلت كاينين شي أربعة ولا خمسة د الأقفاص، كل قفص فيه في حدود أربعة ديال الأنواع. أحسن شيء هو أنه حديقة الطيور منظمة وفيها الظل، يعني الناس تكتشي هي ووليداتها وتعدى ال pique-nique بحال هاد البنت. شوفوا هادشي اللي مصاوبة، شوفوا الكياسة كي دايرة. ايوا الطيور سبحان الله ألوان مختلفة وأصوات كتخرجك من stress ديال الأسبوع، حيت الحمد لله في مدينة العيون ما عندناش داك الضغط ديال الطوموبيلات وداك الزحام اللي كاين في المدن الكبرى. هاد العشية صراحة دازت عندي مكالمية وغير بنص دولار، الحمد لله. وعندي لكم واحد الخبر spécial، درت قناة في اليوتيوب، غتلقاو ال lien تاعها في ال bio، وغنولي حتى انا ندير لكم فيديوهات طوال، غير شدوا بلايصكم تما. مع 7 ديال العشيه صافي هاد الساحة هذه كتحبس. فكانت هذه هي الخرجه اللي درنا اليوم. الا بغيتو نبقاو نمشيو لاماكن مميزين بحال هكا، سواء في مدينة العيون سواء في مدينة اخرى، ما عليكم غير ديروا follow la page. كان معكم يوسف، تهلا عليا.